هسه ابوي مدلفنا على او علي الله يسوي. ليش تتخيل اذا اشوفك من الفرحة اطير؟ والله تعرفوا بيها يعني تعال اياها، تعال اياها هسه، يلا. وين اروح؟ انا ضايع، وين اروح ابو؟ وين؟ ضايع نفس الاحوال. اروح على علاوي هسه، انا ابغى علاوي. علاوي يا الله يا الله والله علاوي، علاوي شلونك؟ علاوي انا يعني يوم طلعت راسب، اي ابوي تداني ثلاثة من البيت، اجي يعني ابغى تمت بالساعة 1، بالساعة 1، يعني ساعة واحدة ما أقدر منك شيء، يعني بس ساعة واحدة. علاوي ما يعني انا اخواني انا وياك من عمرنا 11 سنة هسه، يعني ساعة واحدة كلها تمام لا ليش؟ والله يعني تعرف شلون جو الطار شفتم يعني؟ يا عمر يعني اعذرني. لا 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 علاوي عليك. اوف اوف، انا علاوي دربني من البيت او علي مو صدق. انا دمر اجاني يعني نوم جبيت بيت هسه بس ساعة واحدة ما الله دارين اروح على ايدر اخوي اسلي. اوف اوف، وين ايدر؟ والله انا ايدر. ايدر تعال علي. يا الله والله الدنيا عابرة، شنو؟ انا هسه شلون وين ابغى؟ وين ابغى؟ ما ادري. هاي دوري. شلونك؟ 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 حبيب قلبي شلونك؟ الحمد لله. عيدار شو ماكو لك؟ والله عيدار بالدراسة تعبان، الله يعني طلعت ناجح، هاي ساده مالتي. ناجح 1 2 3 4 5 6 7 8 9. بس يعني اقدر اسوي. عيدار انا ابوي عيدار انا يوم جاي يعني ضربت من ابوي يوم ترادني من البيت. والله قال لي علاوي، علاوي قال لي ما اقدر، يعني انت عادي ابغى ساعة واحدة بالبيت. والله عيدر ساعة ما اقدر ما اقدر يعني بس انا بس تعال قولوا لي انتم صعبة ولا؟ والله ما اقدر احمد. عيدر هسه انتم مو صعب ما اقدر يعني اعذرني ما اقدر والله ما اقدر. ها دكتور عيدر علينا عذر. احمد وينكم للبيت احمد؟ ترى والله ما حد يفيدك، ما حد يفيدك ابني بس دراستك. اي والله يا ابوي يعني انت يعني انا مو جاد عادي عادي على الدور الله او تطلع ناجح ان شاء الله. يلا قوم طب للبيت، انا انصح مني ترى ما حد يفيدك ابني. ما سويت هذا انا الولد صار. لا قوم طب للبيت ترى ما حد يفيدك احمد. قوم. حمود هناك قاعد بعده، راح اشوف ايش فيه. حمود حبيبي يلا سلام سلام. قولي قبل شوي. لا عادي يعني ايدار يعني دون ما يعني ما. مو يعني اخوان، يعني ما كل شيء ما. يعني انت لو شاد حيلك شوية بالدراسة. لا شو علاوي، ولا درس ولا درس، يعني 9 علاوي 9. لا 9 علاوي. كم راك انت تدرس؟ هاي سوي هاي دراسة. اوف. حيدر ايش قال لك؟ هاي قال ما بالبيت. انا قاعد اتجول ابوي. علاوي؟ طيب. يلا وصلنا نهاية الحلقة. شنو وين؟ like بعد واشتراك بالقناة. بعد تعليق. تعليق. يلا شباب، bye.